اسمعني زين، ما اريد اي واحد يدخل المحل ورايا، زين؟ وتقطعوني دربونه ولا تخلون اي واحد يفوت منا، okay؟ وانت تعال وياي. اكشن. هسه اللزق. السلام عليكم. هلا، اشرقت وانورت، خلف الغبي صاير نظيف يا وين، لازم سابح. محروس. هلا. مضمد الحشرات والطيور والضفادع، تظل سوقي ورقيع. والدم صاير مسؤول رقيع. ملعون. مشتاق لك. انا اكثر خلوفي. يسلمك. تعبك ما راح بلاش. اي والله تعبنا. تتذكر؟ تعبنا هواية، تعبنا. كنت تلم قواطي بالفروع وانا اقول هذا الغبي شلون متحمل الشمس، بس ملعون. ابني لم بالقواطي مثل الحصان تركض. بس يا ابني قطعتوا طريق، روحوا قطعوا بعد. يلا حبيبي يلا. بس الحمد لله تعبك جاب نتيجة. يسلمك. صرت مسؤول بحزب كبير ما شاء الله. والحزب هم رايدك. شو يريد من الحزب؟ والله محتاج يتشب غبي. بعدك على سوالفك حقير. لا لا، الصدق الصدق بلا شقة. خلف، شو تريدون مني؟ مو انا رايد. منو؟ استاذ دشر رايدك. يا شي يودينا عند ابو تشير؟ مو ابو تشير. بعد منو؟ استاذ دشر رئيس الحزب رايدك بمهمة رسمية. بس لا تقول لي مفجوخ براسه وتريدون اخيطه. الظاهر انت راسك راح يتخير. ولك احنا من نريدك بينا، ولك من نريدك بينا. هاي شنو هاي؟ شنو؟ عيونك حموم. من التعب سهران البارحة. لا يا وين؟ سهرانين مهمة رسمية. هسه ما تشوفني مغوش؟ مغوش مغوش، هسه راح انام وصدق. يا جتني قطرة من برا. هاي للعزيز ضامها، خليك منها. محروس. انا بختك. وين خليتها يمكن ها؟ بس خلي لك منها. اي شوي بس استعدي شوي هيجي. بس ما شايف منها، هاي ما شايف منها. لا لا لا، جديدة اقول لك، جتني من برا. يا الله. تعال عينك. عينك؟ شايف ما عليك ما عليك، هاي هسه راح تقول لي رحمه على والديك محروس. باردة باردة باردة، هي باردة. افتحها. شو شوف، مو حلقك مو حلقك، عينك افتحها. عينك عينك افتحها. ما تنفتح، مبصومه. ليش؟ ما ادري. شو مبصومه؟ تفتحها يا ويل؟ ما تنفتح. شو ما تنفتح؟ ما تنفتح. لا انا خليت لك اميري. لا اميري. تشاهدونه حصريا على 1001.